أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني، نقلا من كتاب علل الشرائع للشيخ الصدوق، المعروف الشيخ الصدوق أبي جعفر محمد بن علي بن الحسين بن بابويه القمي، المعروف بالشيخ الصدوق، باب عين شقد 43، باب 43 ينقل أنه لماذا لا يجوز السجود، لا يجوز الصلاة من ملابس مصنوعة أو منسوجة أو مأخوذة من شعر أو وبر ما لا يؤكل لحمه. ليش ما يصير أصلي بيه ما لا يؤكل لحمه؟ شو يقول؟ قال يعني الصادق عليه السلام لا يجوز الصلاة في شعر ووبر ما لا يؤكل لحمه، لأن أكثرها مسوخ. لأن أكثرها شنو؟ مسوخ. والمسوخ هي الحيوانات التي مسخ الله عز وجل الناس العاصين على هيئتها، الناس العاصين على هيئتها، كما مسخ بني إسرائيل خنازير وقرود، ومنهم من مسخ على هيئة الجري، ومنهم على هيئة الكركدن، ومنهم على هيئة الوزغ أبو بريص، وهكذا. فهذه مثلا كل حيوان لا يؤكل لحمه لا تجوز الصلاة بشعرها أو وبرها، لأن العلة التي يذكرها الشيخ الصدوق نقلا عن الصادق أنها مسوخان. هذا شيء نزيد به معلوماتكم إن شاء الله، فلا تنسوني ووالدي من خالص دعائكم، والسلام عليكم.